ايوا السلام عليكم خوت. بالنسبة للناس اللي هازه الهم باغا تاخذ الحوليه ديال العيد ان شاء الله هذا العام هذا، ديروا بالكم بان الحواله العام كثار موجودين، والناس كتضرب دوره في الاسواق ديال الاسبوعية ديال البهيم، راه موجود الخير. انسان بلا ما يتسرع، انسان بلا ما يمشي يقول ناخذ حولي نهار من مول الكساب ناخذ حولي ديالي، لا ضروري خاصني. هي سنة مؤكدة، سنة مؤكدة، ولكن لما عندكش اخويا راه ما ربي ما تيكلفش عليك. وحاجه اخرى عاوتاني، هذا العام راه طلب العرض كثير والطلب قليل، ومادام هذا العام المقاطعة اللي درنا هذا العام الخوت راه الساعة غادا مزيانه، ساعة اخرى الله اعلم حيت يقدر حيت الكسابه تا هما راه محلبين بال plan، تا هما راه غادي يخلوك حتى النهار الاخر ولا اليومين الاخر ولا السيمانة الاخرى وغيطلعوا السوق، وتا شي واحد فيهم غيقدر يبيع بشي ثمن طايح، وغيقدر بنادم وتما فيه بنادم غادي غيتحط في الامتحان، غيولي مضطر غياخذ حوليه غالي، ولا مشيت درت شي واحد العام غيبقاو كل عام يديروها عليكم، واخا ديروا المقاطعة غيبقاو ديما يتسناوكم حتى النهار الاخر وغيضربوكم ساموراي. يعني الاخوان هاد المقاطعة اللي غاديين بها راه مزيانه، واخا عزيز اخنوش قال لهم، قال لك السابه خرجوا البهيم ديالكم من دابا تبيعوهم، حيت هو عارف بان كيجي كيبغي عربن حولي، وان فالعربن شي مول الحولي راه مشى لك العربون، لا تندم معاك الحال. هو بغاهم فهمتيني ياخذوا العربون باش يضمنوا انهم غيبيعوا الحواله ديالهم. نتوما خاصكم مريكلين، تكونوا مريكلين، ما تمشيوش تشريو الحولي من دابا، العيد راه باقي، انت ما ضامنش راسك واش تبقى حي غدا ولا ماشي غدا ولا بعد غدا. المهم الاخوان الحواله راه موجودين والخير موجود، وبقاو غادي بهاد المقاطعة راه زوينة. راه سمعت اليوم الفاخر طلع في الثمن، الفاخر حتى هو طالع في الثمن، عندكم عاوتاني تشريو الحولي عاوتاني تبقاو تخاطفوا على المهم الفاخر، عطيني 6 كيلو، عطيني 12 كيلو، عطيني 30 كيلو، فهمتيني؟ راه بنادم راه كاين شي وحدين هاد البلاد عندهم موجبه ديال العيد راه تيبغيو يضربوا فيها يديهم. راه صراحة راه المقاطعة اللي غادي بها مزيانه، مهم استمروا فيها الاخوان وغيكون غير الخير ان شاء الله.